أثناء اقتراف وارتكاب جرائم جماعية، ونسعى دائما للدفاع عن حقوق الإنسان من خلال الحملة الدائمة التي ترمي لإلغاء عقوبة الإعدام في العالم. ونحن نحشد قواتنا رغم القيود المالية لمساعدة جهود التنمية ولمكافحة وباء إيبولا المأساوي. نحن نعمل من أجل تنظيم أفضل لكوكب الأرض، ولكن أيضا سيداتي وسادتي من أجل الحفاظ على كوكب الأرض. في عام 2015 سيكون هناك مهمة أساسية للدبلوماسية الفرنسية، وهذه هي المهمة الأساسية لهذه الفترة الرئاسية على الصعيد الدولي من خلال الرئاسة التي نطلع بها، وهي مجموعة كوب 21. نسعى لاتفاق دولي ملزم قانوني بالإضافة إلى سلسلة من الالتزامات الوطنية، فضلا عن حقب أو رزمة مالية ندعم من خلالها البيئة، وكذلك تسجيل كل المبادرات العالمية تتخذها البلديات والمناطق والشركات الكبرى وغيرها من أجل خفض انبعاث ثاني أكسيد الكربون والتي تتسبب بالاحتباس الحراري. إن الظروف المثالية هي أن يساهم كل ذلك بحلول عام 2015 في باريس في إنشاء تحالف دولي لإنقاذ البيئة يسمح بدخول كوكبنا في نظام تنمية جديد يسمح بمرحلة انتقالية بيئية ونمو أخضر. أما الهدف الثالث لسياستنا الخارجية فيتمثل في انتعاش النمو في أوروبا، ويساعدني في ذلك أرلام ديزير سكرتير أو وزير الدولة. سأعمل كذلك مع البرلمان الجديد. إن انتخابات البرلمان الأوروبي ستكون مهمة، وحل الوضع أو تحليل الوضع الأوروبي يظهر مدى ضرورة القيام بتغييرات أساسية في المجال الاقتصادي والاجتماعي والبيئي وحتى في إدارة شؤون الاتحاد الأوروبي. هذه التغييرات لا يمكن تصورها كبديل للإصلاحات التي يجب على فرنسا القيام بها، ولكنها تكمل هذه الإصلاحات. وطالما أن هناك نقاش بهذا الشيء دعنا نكون واضحين. إن تحسين جاذبيتنا الوطنية والسياسة الفرنسية للإسكان وسياسة التدريب وتسهيل قواعدنا وإصلاح دولتنا ومؤسساتنا الإقليمية والحاجة العامة للإنفاق أقل مما ننفق وكذلك الاستثمار أكثر. فهذه الأمور كلها لا تركز فقط على باريس التي ستتحمل مسؤولياتها من أجل متابعة التنفيذ التغييرات الضرورية، ولكن في المقابل في أوروبا الحالية التي تواجه طلبا كبير و25% من الشباب الأوروبيين الذين عاطلين عن العمل. بطبيعة الحال هذا أمر يتعلق بالاتحاد الأوروبي، فهناك حاجة لدعم الاستثمارات وكذلك لإدارة السياسة الصرف وتبني استراتيجية جديدة في مجال الطاقة أو سياسة جديدة في مجال المنافسة. كل ذلك هو من اهتمامات الاتحاد الأوروبي الذي يجب أن يركز عليها. أما فيما يتعلق بالسياسة الخارجية للاتحاد الأوروبي فنحن الفرنسيون نتمنون أن يكون هناك سياسة كهذه وندعمها. نريد هذه ستكون نشطة وطموحة أيضا، ونريد أن تركز على الجنوب وعلى الشرق وعلى جميع القارات، وأن ترافق فرنسا أيضا كما على فرنسا أن تعرف كيف ترافق هذه السياسة. أما الهدف الرابع الكبير يتعلق بإصلاح الوضع الاقتصادي في بلادنا. طبيعة الحال فإن الشركات هي مصدر الغنى أو الثراء،
ولا يمكن بطبيعة الحال أن نتكلم بشأن قضايا تعرضت لها منذ فترة طويلة، ولكن ما أود أن أؤكد عليه هنا هو أنكم أنتم أيضا بالنسبة لكم ممثلي الدولة، فأنتم كذا تحاسبون عن الإصلاح الاقتصادي وما يتم تبنيه في الحكومة. يجب أن يسهل عملنا في هذا الاتجاه. موقفنا التنافسي يجب أن يخدم أوروبا أيضا، ووزير الدولة دوفنو سيركز على الإصلاح الاقتصادي ولا سيما التجارة الخارجية. عندما نقيس عجزنا مع ألمانيا والذي وهو عبارة عن الاقتصاد الثاني بعد الصين، وسفير فرنسا الجديد في الصين الذي كان من قبل سفيرنا في ألمانيا شكرني منذ وقت هذه الترقية، وقال أنه كان في المنصب الثاني والآن تبوأ المنصب الأول، وهو يدرك بناء على تجربته الخاصة والشخصية بأن هذا بطبيعة هذه ترقية مهمة. Ou encore les efforts qui nous restent à accomplir par rapport à l'Asie, au Brésil, aux pays du Golfe. Je pourrais allonger la liste. Chacun de vous, mesdames et messieurs les ambassadeurs, est concerné. Il n'y a pas de petits postes et il n'y a pas de déficit incompressible ni d'excédent qui soit satisfaisant. Notre mot d'ordre, c'est la mobilisation générale et ordonnée. Ce redressement économique, souhaité et soutenu par nos compatriotes français à l'étranger, doit être aidé par tous les autres outils dont nous disposons pour notre rayonnement. Et inversement, ce redressement constitue la meilleure contribution qui puisse être apportée à ce rayonnement. C'est en cela aussi que notre diplomatie est globale. Mesdames et Messieurs, pour atteindre ces 4 objectifs, je parlerai volontiers d'une méthode ou même d'un style de notre diplomatie. Décider juste, décider ensemble et décider fermement. Décider, c'est-à-dire éviter le piège du fatalisme ou de la résignation. Les États, je l'ai relevé, ne peuvent plus tout faire et tout faire seuls, mais ils restent tout de même au centre de l'action parce qu'ils